قبل. ايوا هذه يا جماعة الا جبتوه هنا خاصني في الحشيش. اصبر بركة مخلوق روح. بعد واش البوديه؟ السقفي ها البوديه ها. تلقاه هذاك تلقاه خلاص. مالك؟ البوديه هذا نسحقوه بزاف الشرطة الله يبارك. اي صح نسحقوا البوديه نسحقوه. الله يخدم عقوبه. عقوبه تحت النخلة. هلال حتى هم يكثروا. بعدين الشرطة déjà قاعد الهم اللي فيه الخدمة وذيك و stress ولازم نخدموا بها، ويجيك واحد كيف يبدا يضحك لك هنا ويروح à gauche à droite. شوف شوف دورها عميق شوف يا ساموراي. اوي سويتشا ولا عميق كان ضابط ولا كان شكون ضابط. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. واش الربوات لاباس؟ لاباس الله الحمد لله. هذه الصحة لاباس. شكون معاك هذا؟ شكون معاك هذا؟ خويا ركبت شوف طوموبيل ندير لك واحد ال point نتلاقاو تما. OK تفضل. C'est bon؟ C'est bon c'est bon. سامحني دقيقة برك. Oui. يا اخي من جهة البحر من تحت يا اخي. لا واحد تلقى واحد parking ثما قال عنه. OK. انا جاي انا وخويا. OK. Parking تاع دارنا القديمة تاع السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. واش حبيبي؟ لاباس؟ Ça va؟ الله الحمد لله. الحمد لله. بوليس نتايا ياك؟ خرجت من la police. قول والله. والله كاش ما تحتاج؟ ها؟ كاش ما تحتاج؟ لا سقسيت برك. مالا خرجت من la police؟ C'est bon خرجت. يروح كاش ما تبيع، كاش ما هرج ما تبيع لنا. واش نبيع لك؟ الباشا كاش حاجة. حطيت كلشي و démissionné خويا. والله حطيت كلش. اذا كان عندك 5 كلباشات بيعهم لي درك ب 100 K درك بعد يرشطوك درك صوارك. ما نقدرش نبيع لك malgré خرجت من la police، malgré ما نقدرش نبيع لك دروك حتى اللي يجي الوزير نحط له la démission يسنيي لي ويخرجني نيشان من la police اللي ندبر كلباشات نبيع خويا. Pour l'instant مازال، pour l'instant مازال راني معدود باللي بوليس. Pour l'instant مازال راني بوليس. Mais بصح مين يجي الوزير نحط la démission تاعي وسنييها تما نتلاقى بك نبيع لك واش تحب. OK المهم هرب لي برك الباشات. ها لا ما نهربلكش من poste police، عندي وين ندبرهم في جهة واحدة اخرى. ولا معليش المهم انا تجيب لي اخي كلباشة رصاصة. تهرب تجيب لي خو. يا خو من بعد تبع. ماشي ضربك من بعد. يا OK صح. نخليك ال numéro ولا ما كان لا؟ هات. اعطيني ال numéro تاعك شوف. لحقك؟ Normalement لحقني oui. هيا طلع في روحك سيدي. بيسقسيك بالمرة بيسقسيك. Oui. انت مكاش عصابة لا؟ اش؟ انت مكاش عصابة؟ مانيش عصابة انا. واش تكون؟ مواطن. ايه مواطن صالح ومواطن. ماكش مواطن صالح، راني حكمتك déjà مع واحد وقالنا باللي نتوما مكاش عصابة وكاع. نحتاج يكذب عليك. شو المهم انا عندي des infos عليكم ومن بعد نحتاجك في امر خاص الا تبغوا تعاونوا معنا، احنا رانا اربعة تاع الناس رانا محتاجين. OK ما كاش مشكل. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته، واش راك؟ لاباس؟ واش قلات ça va؟ والله الحمد لله، انت لاباس؟ الحمد لله. يا سعيد جعفر ن présenter لك قلات، هذا اللي قلت لك عليه البارح خطفني وجمعته. L'essentiel هذا خطفني على جال باه ي découvrir البوليسي داك الفاسد هذاك et tout et tout. اللي حكيتها لي البارح. Oui. L'essentiel قلات راني محتاجك نتايا وجماعتكم وماذا بيك هذاك اللي كنت تهضر معاه في التليفون et tout. انا معاه ماذا بيك الا تعيط المافيا. المافيا؟ المافيا. هاي لا تقدر تعيط له ويجينا ماذا بينا حنايا. طب نعيط له صبرت شوف. قول لي كاين واحد دوك نعطيك اسمه دقيقة. نعم دقيقة دوك نعطيك اسمه راه عندي في التليفون. سموه رسال امر، تعرفو؟ رسال امر، رسال امر نعرفو علاه واش كاين بيناتكم. واش يكون هذا رسال امر؟ ما نقدرش نقول لك واش يكون، لازم تقول لي واش كاين بيناتكم. كان والو، تلاقيت به دروك مي كنت جاي عندكم قال لي بالي كلباش بالي منك، شغل حب يطيحني في بيان. عنده ايوا عنده المشكل ديالنا هذا كيما حنا راه معانا. ما راه معاكم؟ راه معانا بصح شوف شحال نفهمك، ما راه يحوس كيما حنا، فهمت كيفاه؟ تسمى رانا كاع كيف كيف. انسان موثوق ولا ماشي موثوق؟ انسان موثوق، انسان موثوق وخدام، فهمت كيفاه؟ نقدر نعيط له نقول له يجي هنايا؟ عيط له، عيط له. لا لا ولا عيط له انت قول له يجي هنايا، اخاف علاه. انا نقدر نعيط لصاحبه ويجي، نقدر نعيط لصاحبه ويجي. روح هيا رانا هنايا. OK. راني عيطت له دوك نبعث له برك localisation. اسمع قلاط، غادي نعطيك info، ديرها مليح في راسك دروك كيما راك هكا واقف معنا، ديرها مليح في راسك. نعم. دروك انا وجعفر وزوج من جماعتي، دير في حسابك دروك في الوقت الحالي اللي رانا نهضروا فيك مازال رانا محسوبين باللي حنا شرطه، مازال رانا بوليسيه. فهمتك فهمتك. خاطش تيجي الوزير نعطولو la démission تاعنا يسينيها لنا باه نخرجوا من la police. الا فريتونا المشكل قبل ما يجي الوزير ون démissionner نبقاو في la police. صح نسقسيك حاجة معليش، نتوما راكو شرطه تبانوا لي بها، راكو تجيريو الحالة بها، لا راكو حابين تحبسوا من la police. دوك نلمو صحابك وكاع نفهموكم كلشي ضربه واحدة باه ما نقعدوش نعاودو في الهضرة، فاهم؟ OK. سما راه صاري مشكل، فهمت؟ راه صاري مشكل، يا يتريقل يا حنا نخرجوا من الاخر. فهمتك. اللي مد سلاحو ما يعرفش صلاحو، انا هذا هو اللي نعرفها. صح قول لي تشوف شفت مي خطفتني ومن بعد جاو هذوك زوج نعم. هذوك زوج شاشيت عليهم في la police ما لقيتهمش باللي بوليسيه، ماهمش بوليسيه هذوك، واش يكونوا؟ شوف انا normalement انا نعرف بلي الشرطة الكبيرة قاعدين وما على باليش، هما قال لك حنا جايين من الفوق، الشرطة الكبيرة قاعدين. كاش منها شرشيت عليهم مليح كاع، لقيتهم باللي ماهمش الشرطة كاع. يكونوش يخدموا من تحت DRS ولا هكذا؟ لا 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 لا، DRS نعرفهم ماشي DRS، راني نقول لك ماهمش la police هذوك، ماهمش DRS، ماهم والو. هادو كان جاب لي ربي عسى واحدة اخرى. ما يكونش داو contact باللي انت كنت مخطوف وتعاملوا معاهم، ما على باليش انا كيفاش منها. اسمع اسمع اسمع، انت من خطفتني انا رحت نشري طوموبيل. نعم. ومن بعد شفتكم فايتين بال G-Classe، جيت نشوف النوع تاع ال G-Classe كيفاش دايرة، تبعتوني درت accident قضبتوني. واحد ما على بالوش بيا، واحد ما سمعش بيا، ها وين اخويا وما على بالوش باللي راني رايح تنخطف. oui ها وين normalement هو الاول اللي يعرف باللي انا اللي نتنخطف. انا البارح كي خطفتك شوف هذا من عارفه كيفاش عارفه. شوف نحكي لك كيفاش باش خطفتك انايا البارح. انا البارح كنت مريح، عيطوا لي في التليفون، صحابي كانوا من جوايه يدوروا من جوايه ال commissariat، فهمت كيفاه؟ كان واحد déjà داخل commissariat وواحد كان برا. قالوا لي وخرج واحد لابس منه من باين عليه باللي من جماعة لامي يخرجوا في سلاح، فهمت كيفاه؟ شكون هذا هو؟ oui. لو بركي نحي المصر. ماشي مشكل. اهلين حبيبي، اهلين. اهلين. لاباس، راك تعرف مع ال camouflage والحالة ماهيش مليحة تحياتي الحاج. صحيت لاباس bien، امورات مريقله. ça va والله ça va. الحمد لله. اسمع هادوما جماعة تقدر تلحي معاهم الماسك، موثوقين، فهمت كيفاه؟ خذ راحته كيما يبغي، يبغي يخلي الماسك كيما يبغي. المهم هادو راهم موثوقين، فهمت كيفاه؟ هادو راهم معانا راهم يحوسوا معانا على الشرطة الفاسدين، راهم متعاونين معانا. فهمتك واضح. تما نقدر نقول المسؤولين راهم هنا؟ c'est bon تقدر. هذا ما كاين sûr؟ كاين جماعة واحد اخرين، mais انا je préfère غير هكذا. ما تقوليش لوزيطاس. ايوا ما نحبش انا هذا، ما تقوليش من لوزيطاس هذا. من بعد نلحق الى من لوزيطاس ننسحب. هذا واش من لوزيطاس؟ لا خاطي. هادشي الا من لوزيطاس ننسحب، انا ما خصنيش لوزيطاس. خاطي ماش من لوزيطاس هذا، عندهم من جماعة المافيا، ماشي مشكل. OK. Normalement les polices، normalement انت تعرفني. Normalement انت تعرفني. هادو ما الشرطة ماهمش فاسدين، فهمت كيف؟ اسمح لي قلاط دقيقة برك، خاطش normalement هذا يعرفني، انا راني شتو دروك عقلته. Normalement انت تعرفني. لا ماشي. هادشي دوك نوريك وجهي بالك تعرفني مليح. خزر فيا مليح؟ لا. تلاقيت بيا وحكمتك ودرنا معاك تحقيق. ما عقلتكش. ما عقلتنيش، d'accord. ن présenter روحي، حنايا groupe تاع 4 تاع الناس في مقر الشرطة، نحاربوا الشرطة الفاسدة. حنا اللي نديروا التحقيقات، حنا اللي نديروا كلش. ولكن غادي ندخل لك دروك ال sujet قلاط باش تفهم علاه قصدكم. تفضل. راه كاين شرطي، راه داير في حسابه باللي هذه الشرطة تاعو. سينا كل الطرق باه نخرجوه من الشرطة، ما بغاش يخرج. درنا كلشي باه يوخر، ما بغاش يوخر. والمشكلة تاع هذا الشرطي ماشي الشرطي اللي يسقم الشرطة، هذا النوع من الشرطة اللي يخسر الشرطة، اللي يفسد الشرطة. تبقى عليكم انتوما، est-ce que راكم باغيين شرطه مسقمه ولا شرطه عوجه؟ Est-ce que راكم باغيين شرطه اللي تتعامل معكم bien ولا الشرطة اللي تجي تكلبش كيما تحب، تفتش كيما تحب، الطازي كيما تحب، وتبعثك للحبس كيما تحب؟ تسمى هذا راه يعمم في الفساد، تسمى هذا الشرطي هذاك تقول لي تسمى بالك راه يعاون في هذوما راهم يهربوا سلاح ولا كيفاه؟ تقدر تقول. L'essentiel كاين حنا من l'équipe تاعنا حنا 4، يا يخرج هذا الشرطي يا حنا ن démissionner و حنا 4. وإلا حنا démissionnينا حنا ربعه، عرفوا باللي الشرطة غادي تفسد من القتل للقتل. فهمتك. لا احنا شوف خو، انا ما يعجبنيش الحال كيش المدينة هكذا تفسد والبوليس يفسدوا المدينة. احنا نديروا كلش باش نخلو المدينة هذه رايده والبوليس نتاعهم نضاف. يا خويا نعطيكم مهمة، الا فريتوها قبل ما يجي وزير الشرطة، قبل ما يجي وزير الشرطة، الا فريتوها اللهم تبارك. الى جا وزير الشرطة وعطينا له المشكل تاعنا وما فراش، حنا ن démissionnيو، غادي نخرجوا من الشرطة ونديروا groupe بيناتنا حنايا. انا هذه تاع groupe بيناتكم راكم انا عجبتني. انا ماذا بيا نقعد في الشرطة باه تتسقم الشرطة، ولكن الا وصلت السيد يقعد في الشرطة ويبغي الفساد هذا تاع الشرطة انا نخرج، ما نقعدش في الشرطة. برك عطينا المعلومات تو احنا نتحققوا ونشوف كيف نمسكوا. انا نقول لكم يا حنا يا هو، وحده من زوج. انا نعطيكم الاسم تاع الشرطي هذا، سموه سكادول. ايوا تعرفوا سكادول؟ لا انا مازال ما تلاقيتش به. الله لا يلاقيكم به. بالك بالك نقدر نسقسي l'équipe ديالي، بالك ما عندهم معلومة، ماشي مشكل. ما ما نسمع باسمه. L'essentiel est-ce que نقدروا نتكلوا عليكم من نخرجوا من الشرطة؟ الا خرجنا من الشرطة est-ce que نقدروا نتكلوا عليكم ت fournيو لنا سلاحات؟ ماشي مشكلة، قلت لك هذيك عليا، قلت لك وشنو تتعاون معنا باش نطيحوا الشرطة الفاسدين ولا تتعاونوا معنا؟ انا قلتها لك ضروك، انا قلتها لك ضروك، دوك نعاودها لك قدام الزميل تاعك. انا لفت فيا خرجت من الشرطة غادي ندير الشرطة في ال cible بين عينيا، نديرهم بين عينيا، شرطي فاسد ولا ماشي فاسد. انا ما يهمنيش اللي ماشي فاسد، انا يهمني الفاسد تكون معايا، فهمت كيفاه؟ انا دير اللي ماشي فاسد ولا فاسد، انا المهم الفاسد، انا نحوس على الفاسد. C'est bon عيونا والله لا عيونا، كرهنا. شا décidيت انت وجماعتك؟ انا قلت لهم ولا سما شوف، انا قلت لك ولا خرجت من الشرطة انا راني معاك، فهمت كيفاه؟ انا راني معاك، قلت لك راك تكون تحت حمايتي، سما الحاجة اللي تخصك راني هنا، ماشي مشكل، قاعد ما تقلقش كاع روحك، فهمت كيفاه؟ وشنو تعامل معايا برك، كونك سما باش ما يصراوش مشاكل، فهمت كيفاه؟ ن présenter لك الاخرين ديالي ما بدي نوصيهم عليك، فهمت كيفاه؟ كاش ما نكونش انايا ولا راني تهلاو فيك. شفتو نعطيك ال numéro تاعي، شفتو واش يخرج لك. نعم دقيقة. ما خرج لك والو واقع. لا خرج السعيد مسعود. ايوا السعيد مسعود، اصبر شوف. نخرج لك ال numéro ديالي. صبرت شوف. المهم l'essentiel نديرو هذيك اللي تفحت، ما نقعدش في بلاصة واحدة بزاف مطولة. ما انا والله عندي خدمة كبيرة لازم نخدمها. دبر راسك. المهم ال numéro تاعي راه عندك، تاعك راه عندي، ومن بعد نتعايط. وهذا اللي قلت لي عليه دوكا نباشر direct باش نحوس عليه، ولا كاش عفسه ولا تشهد له في وجهه ياك. يا ديت الا خطفتوه وتعيطوا لي نجي انا نقتلو بيدي، هذه بحال من الاخر. تشهد له في وجهه. نشهد له. انت واللي جا معاك مخبر. نشهد له في وجهه، انا قلت لك نجي نقتلو بيدي. خلاص انا نعيط لك من بعد، دوك نسيي ال maximum. صحيت. Yo. Yeah. Yeah. رجعنا. Yeah. في هذه خاطر دين كلاش. ايا نقص هنا بجيجون ستاتهام. اوكي. ربجان وين ربيتك العشرة تنساك، ناس اليوم نساوي البارح لك شيطانك احداك مينيمو مع هاد الناس لازم طلع الف حساب في صحابي تلقانا تتناوب شكون يحكي في ظهرك ما محسدوك في زهرك معاهم اللي قتلي قدرك سبق صفرا قبلك تغلط تطم في قبرك تبان لك تغلط تهرب من جيبي جيبي هو صاحبي بعيد على ولاد الكلاب انا نختار طريقي شايف عيب هاد الناس ما تتعاشر كلمة تولي انت كافر على المسكين يولي شواكر قبل ما تحصل لازم تفكر تجيب كاسيوم ماذا بيك تسكر حبة في الراس خلي راسو يتشرشر. يا تسمى انا ماشي بنادم انا والله. يا بدل بدل هذه ثقيلة شوية. Yeah, اسمع الصوت ماشي على لي مونغول فرب لي ساكو بحدا من نقول كارينا المحشومة سمعت علي صراحة صعب ما بقاتش معاهم ثاني كندير في بالك معاهم. يا لطيف يا لطيف. oui انعم. غرامة تاع ال feu rouge شحال؟ ال feu rouge 500. ويلا قلقك دار له 1500. هذه لا زادوا الهضرة. اسمح لي كاين واحد راه طاغي بغولف 7 صفرا ما عرفتش يحبس حارك شحال؟ حارك 6 les feux rouges مورا كي دخلت فيه قال لي عوض لي. شنو نعوض لك؟ عوض لك مستحيل هذه. له l'assurance تعوض لك ماشي انايا. المهم تقبتها له في الشباب وهذيك هي. انا مواطن كش ما خصك مول costume الله يبارك. هذا يا خلعتني انا. هذا هو الله. هيا الشرطة روحوا تشوف ال réception دقيقة. علاش يعني ها والو ما تراجعش. لا سيدي الوزير والله لا عيب. معليش يا اخو حبسنا الدخان انا ما نحملش. يا حال كيف لنا يا صاحبي. وين البشير؟ كيما سيت معاهم. وين البشير؟ سيت معاهم. ما سمعتش كنت هذا الوزير. البشير. روح تشوف روح. الزملاء نهضر معكم وكل نتشرف اللي خدمت معكم خدمة الشرطة. تلاقينا كنا faibles بزاف ومع الوقت ولينا forts. الغاشي ولات تخاف منا ماشي كيما كانوا بكري. دروك normalement الخدمة تاعنا حنايا اللي دخلنا بها للشرطة نسقموا الشرطة راهي تسقم. استريح حنايا. بغيت نشكركم برك على الخدمة هذه اللي قدمتوها معنا. يعطيكم الصحة. انتم على بالنا باللي الشرطة راهي في امان معكم. معليش شوف وشنو هي الرتبة تاعكم؟ لا صبر تشوف هي شو اللبسه هذه فيها؟ الضابط. يعطيكم صحة عليك بلا بارك الله فيكم الخدمة تاعكم عاونتونا بالبزاف. اعمل سيرو راه عاطل. جيب لنا الجمهورية هنا. هذه بالضبط مش تلعب. شاط الوزارة. لا الله يعاونكم الوزير. ميرسي يعطيكم الصحة. المهم اسمح لي برك الشرطي تحياتنا انا نروح. صح. ماذا هذا؟ قال لي بيرة الصح. اوكي روح هنا. المهم سلام صار لك تواصل ديالنا اللحوم الكلي تبان لي الحرس ما كفرت ديالك.